الشغل يوم عيد الحب. نسوي اليوم؟ قلت شو نسوي؟ اقول لك، شوف، انا اقول لك شغله. طبعا انا اليوم طاق اروح لان ما اعرف صاحبتي على هديه وما اعرف شلون اجيب لها اياها. اخ، انا هم اليوم شافته مثلي. شلون؟ اليوم هم ما عيد ولازم اجيب هديه اليوم. زين، عندي فكره. اي، شنو؟ شو تقول لو نروح ابسط، يعني اقل بسطيه، نروح نشتري من عندها هديه؟ فكرة جهنميه، مشينا. مشي. بيع الخباز، قل الخباز ببيش ببيش. يلا يلا يا بي، هذا الخباز، هذا الزين. وين الشخصيات؟ يلا يا معود، وين اصحاب المسقوف؟ هذا الورد العراقي، وين العشاق؟ يلا يا معودين، هذا الخباز الزين اليوم، هذا الخباز. يلا الخباز، هذا الخباز اليوم، الخباز. هو هذا. هذا الخباز. السلام عليكم. عليكم السلام. ليش الوريد؟ شنو؟ ليش الوريد؟ شتم الف. ما تسمع انت شنو؟ لا، اسمع. هاي لو هاي. عمي كله سويه، هاي مبين عليها شغال احسن من ذيك. خوش ورد هذا والله. انا افتهم من الورد، برخص الورد الجوري. يا عمي لا لا لا، الالف مو قلت لي؟ لا لا. هذا لو هذا. الاصفر اكيد. طبعا اكيد. الله. عمو ما يصير، احنا ناس على باب الله يا معود، طينا الاصفر. إيه. يجيب يا معود، بعد عمري الاصفر. بعيد الحب ذا تمشي. شنو؟ هو مدرب الحب. ذاك مدى. لك الثواني، شلون؟ انت اخذت ورد لحبيبتك، انا شاخذ؟ ها؟ انت وياي؟ اخذت ورد حبيبتك، انا شاخذ والله. يا باخذ لك دم منها، انا اخذتها بعد جريد اليوم. اتواعد اليوم. صديق. هاي. صديق. وين الهدايا؟ وينهم الحبتشيات؟ يلا يا بي، وينهم؟ وينهم؟ يلا ابوي، يلا الهدايا ابوي، الهدايا الزينة هاي. يلا يا بي، وينهم اهل الورد؟ وينهم؟ يلا يا بي. ابويا الدبابة، وينهم الدبابة؟ الدبابة يا ابي، هذا خليك دب. دبابة ابويا، عيني. هلا هلا، 100 هلا بيهم. هلا، السلام، هلا ابويا، خذ لك دب زين. هو اسمع، اقول لك. حبيبي، إيه عيني. وين احسن يلا هديه يا ابي. عندك؟ ايه، احسن هديه ابوي هذا الدب الزين ابويا. مو ليل هذا. ابوي هذا الدب الزين. شنو هذا؟ احسن هديه عندك أنا تاخذها حبيبتي. هذا الزين ابوي، هذا شوفه. لا لا لا، بعد احسن من هذا. هذا. هذا عمي ما نشوف لابس هذا نظارات. يا عم بس. ما أريد. صدق يا عمي، انت هذا زين ابوي، هذا نمر نمر. نمر. اي هذا ابوي. لا، لا، نمر. أعطينا سابق للابوي. إي عمي. اعطينا احسن من عمي. إيه، اضحك عليه، بس تعطينا احسن تصير مني. عنا لصفحة، بس خلنا نشوف لك اياها. يلا وين راح اعطينا هذا احسن الدب؟ هديه. وين راح هذا الدب؟ وين راح؟ ويا هذا الدب الزين، ويا هذا الدب. يا هذا كذب كذب. دب هذا زين عمي هذا. كذب عمي هنا. ويا دب شنو هذا؟ شنو؟ دب اليف هذا ابويا. شنو هذا؟ دب عين دب. صحيح. ايه. هذا دب بس متغير عليه الجو.